طب اخويا كبير. وانت طيب يا اخويا يا صغير. ايوه هي اللحظه دي، هي دي لحظة ايه؟ لحظه العد التنازلي اللي انت بتعمله، اللي هو دي بقى. دي عايزة تتصرف، ودي عايزة تتكوي، ودي بتاعت امك، ودول الجمعيات. كويس. انت رايح فين؟ انت مش ملاحظ حاجه؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ مش ملاحظ ان احنا صايمين دلوقتي يعني؟ ايوه البيت كله صايم فعلا، ربنا يتقبل منا. ايه؟ النهارده وقفه عرفات، ايوه ايام مفترجة فعلا. عشان بقى نصحى بقى يبقى العيد ونصلي بقى عرفان ذبيح، ايوه ونفرقع ونجيب بقى حاجات بقى، بنجيب بقى حاجات، ما كل ده موجود. ايوه. نجيب بقى ايه؟ عايز ايه؟ عايز اجيب لحمه. طب ما احمد يجيب لنفسه، كريم يجيب له، هو كل انت هات لنفسك، هو يجيب لنفسه. لا مش هجيب لحمه، انا هجيب لحمه اللي هي اللحمه. امك عامله لحمه وعامله لك، وعامله اللحمه لحمه. ايوه عشان العيد، مؤنث العيد بقى. ايه مؤنث العيد دي؟ عيده. ارفع بقى الهاء واكسر ما قبل اخرها بقى، هتبقى ايه؟ الله اكبر الله اكبر. المحفظه بتاعتي بص فاضيه خالص بقى، فاضيه بيضه. عايز اجيب محفظه جديده. وانت ما صبغتش اصفر ليه؟ معكش خمسات جديده؟ خمسات جديده؟ لا والله معايا 5 كسر زيرو، مغيره شاسيه وواصله ويو اس بي وسوكت وشاحن. ده لبس العيد ده يا احمد؟ لبس العيد بقى جايب، انا ما جبتش، انا عايز بقى عشان اجيب بقى لبس العيد. عشان هو عنده شغل، هو بيشتغل، هو شغال، هو عنده شغل، الراجل بيقبض، بيشتغل كويس وبيقبض كويس جدا. انت تشتغل معاه، عايز تجيب لبس العيد ده عيد لحمه. عيد لحمه يعني ليا؟ فين بقى العيديه؟ لحمه. انت سيب، انت احمد، انت مين؟ هو ليه بقى اللخبطه دي بقى؟ يوسف انا عايز عيديه. ده عيد لحمه يعني خرفان، فاهم قصدي؟ ماشي.